اليوم حلقتنا يا شباب راح تكون جميلة جدا جدا جميلة، راح تعجبكم. طبعا انتم ما تدرون بي انه اني كنت اكبر واحد، يعني كنت اكبر واحد بالدولة كلها، بالعالم كله. كنت رئيس وزراء العراق، وكان اوباما يشتغل عندي. اذا ما تدرون اوباما كان يشتغل عندي ترى، بس انا تركت هذا الشغل ورا ما اجى زمن الجالكسي وزمن الموبايلات. فقلت ليش ما اصير انسان عادي، اجرب شعور المواطنين احسن، ما اريد اصير من ذول الفايخين. ام داني عفت هاي الشغلة، يعني كنت انا رئيس عظيم، كان اوباما يخابرني، ما تدرون اوباما كان يخابرني يوميا، اريد مساعدات من يمك، يعني يقول حشد الشعب ما نقدر لهم، هو مو يشتغل ضدنا، يقول حشد الشعب ما نقدر لهم، ف تعال ساعدني. هواي اشخاص مهمين كانوا يتصلون بي، مراد علمدار كان يتصل بي وهو بوسط عمليات سرقة، يعني هو كان يبوك، كان بواق، انا علمته شلون يصير بالدولة، والله علمته وصار هسه تشوفونه بالمسلسلات. يعني لو ما اني يتعلم ما يتعلم، انا علمته كل شيء اعرفه. اسباب هو الموت. لا بس انا اقول لك يعني دعوة الام مصيبة. ايه. والله تأذي. انا يدي حنش ذيك السنة من مات هم دعت عليه امه. اي يابا والله قالت لكون بهاي الدراجة المشتريها الجاوة مالتك، شادة جاوة مشتري له وسودة وتايراتها 900 مالت ايفا بعد. ايه والله قالت له حنيش كون تروح ما تريد حنيش، قال طز بيك يوم شيلها. مشى 300 زين، مشى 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 وصل ال 500، طق لك اول بيت، طق لك ثاني بيت، طق لك ثالث بيت، طب البيوت، طب اللواين، طق له سيارتين، طلع منها وهاي ريم وقصتها، ومن الريم النوب طفر هش من فوق الغطار، ومن الغطار ردم لك النوب تبليط، والنوب يالك واك ويك واك وبالجامعة، ويطب لك من الجامعة يطلع على المخازن، ومن المخازن النوب يطب العسافية، ومن العسافية ويردم لك بصورة الرئيس. وانفشق راسه بالنص، وصله ظلت بصورة الرئيس ووصله يا ابوها. قالوا ما اتحنش خرب بيتي ما والله، وجت لك العالم كل واحد جايب له تابوت. اي يابا وكله صاج وسيسب. شو يسوون به؟ يابا شنو هاي؟ واحد ياخذ صبعه، وواحد ياخذ ريله، وواحد ياخذ ايده. اي يابا والله زين اقول لك انتم يعني سويتوا فاتحة غير؟ ها؟ سويتوا فاتحة؟ والله سوينا فاتحة اول يوم. استخلاص. الرمي بيش الرمي؟ الرمي رمي 57 غاذفات كله انفلاق. سلام. جتك الوادم منا عراضه ومنا عراضه، وهي اشتغلت المذنب، هذا اللي يرمي علينا وهذا احنا نرمي عليه، وكله قاذفات. ايش قد ظلت الفاتحة؟ كم يوم الفاتحة؟ 12 يوم، طول الشادر منا والشمعه. زين سلامة الله، ليش توزعون مثل ما تقول؟ مع تحيات امانه بغداد ما.